شايل هواي فلوس. ها؟ هواي شايل فلوس. لا خلي خرده بجيبي. ها؟ لا خلي خرده بجيبي. هسه احنا قابل راح ناخذ انضميت العشرات طلعت الألف وربع. لا اودي هذا ابو الشاي. شنو شغلك؟ انا بالبسطيه انا. ها عندك بسطيه؟ ايه. ايه. يعني ضميت العشرات لو هن بزن عندك؟ لا عندي خرده بس. اي واو عنده. يعني شوف ايه لا امورك ماشية. لا الحمد لله. تحياتي لك يا عزيزي. والله شنو هاي البسطيه ماليش؟ مال غراضه براغي هاي. يعني البراغي هل قد تحصل فلوس؟ لا مو نحصل قصتك. هسه انا حسبتك بس لا. استفسار معلومة هيك. ايه. يعني اللي يبيع براغي ايه. افضل من ابو المحل، ابو المحل ما نسالهم يقولون ماكو شغل. لا سوق مو يعني مو ذاك السوق الحمد لله ماشي. لا بس هاي يعني طلعت لنا حيله اهل المحلات. شلون ابو المحل يقول ماكو شغل وابو البراغي يوميته 100,000؟ لعد ابو البراغي من يبيع براغي؟ غير يبيع حتى يروح هذا يصلح عند ابو المحل. هاي شنو هاي؟ هاي حزوره هاي شنو؟ لا ابو البراغي من يشتغل؟ المن باع هذا؟ باع لاهل السيارات راح يصلحون، وين يصلحون؟ غير بالمحل. باوع. إيه. هذا اكو ناس يعني ها؟ ها؟ شوف هذا. يلا تحياتي لك. شوفه شوفه. يلا ها طب؟ ها تخاف علي يضرب الشمبر؟ ايه مو ابو من انت؟ انا ابو حسين. ابو حسين تحياتي لك. والله انا مازحتك شوية تتحملنا. لا يا شكرا لك.